صباح الخير على احلى ناس في الدنيا، عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير ومحققين كل حاجة حلوة يا رب. كل سنة وانتم طيبين. خلاص بقينا 2024. والنهاردة بالنسبة لي يوم طويل، وطبعا عايزين نخرج انا واختي وولادها، بس مش عارفين نروح فين. فانا قعدت افكر كتير قوي. قلت لهم طبعا في اماكن كتير قوي بتبقى عليها على عيني وبتبقى زحمة جدا. هو طبعا كل البلد بتبقى زحمة بس يعني فكرنا ان احنا نشوف يعني اكتر مكان هدوء يعني شوية. فانا اقترحت عليهم الزمالك بصراحة. فقلت لهم احنا نروح الزمالك، والمكان اللي هنلاقيه فاضي شوية او رايق هنقعد فيه. وكمان قلت لهم يعني نحاول ننزل متأخر شوية، لان كده كده اليوم ده بيبقى ناس كتير قوي بتبقى صاحية، بيبقى في ناس سوري، بيبقى في ناس كتير قوي موجودة. فانا صاحيه من بدري قوي، حبيت افوق. فطرت وبشرب القهوه. تعالوا اشربوا معايا. احلى حاجه يا جماعه بجد، دي احلى حاجه في التاريخ بجد يعني مش عارفه بجد ازاي الناس اللي ما بتحبش القهوه، بس هي اذواق يعني. بس فعلا بجد اكتر حاجه حلوه، اكتر حاجه حلوه. انا يعني كنت عايزه اقول لكم بمناسبه السنه الجديده، زي يعني انا بعتبركم بجد احنا كلنا اخوات مع بعض. فكنت عايزه اقول لكم بجد يعني حاولوا على قد ما تقدروا ان انتوا كل سنه تغيروا اي حاجه سلبيه فيكم. يعني انا من وجهه نظري شايفه الزعل. مش هقول لكم ما تزعلوش، ازعلوا، لاني طبيعي ده جدا يحصل. احنا بشر وبنحس، بس انا هحاول وعايزاكم انتوا كمان تحاولوا ان الزعل ما يبقى، لاني الزعل من اكتر الحاجات الصعبه قوي، بالذات لما بتطول. يعني انا الزعل ده اذاني انا نفسيا، انا شخصيا، انا كنسمة اذاني كتير قوي. أم، جسمانيا ونفسيا. يعني الناس اللي عارفاني هنا، انا فاتحة القناة من 2019، وفي ناس عندي هنا موجودة من 2019. اكيد ممكن يكونوا خدوا بالهم ان انا من 2019 قعدت فترة بعد كده كنت بنزل كل يوم، وكان عندي نشاط رهيب قوي كده على الصفحة. فجأة قعدت فترة طويلة جدا، تقريبا سنة وحاجة. كنت بمر بظروف صعبة قوي. آم، كان ليا انا وكان لحد قريب مني جدا، والدتي الله يرحمها. آه، مريت بأوقات وحشة. آم، فجأة حسيت ان انا كنت يعني في مسؤولية وخوف رهيب على الناس القريبة مني جدا، ان انا اخسرهم يعني في يوم من الايام. وهو ده اللي حصل الحمد لله. على كل حال الله يرحمها يا رب، ويجعل قبرها روضة من رياض الجنة، ويجمعني بيها في الجنة ان شاء الله. هي وحشتني قوي وانا كنت دايما مش عارفة اتعايش مع ده. وحاولت على قد ما اقدر ان انا يعني اكمل الحياة اللي ربنا عايزني اكملها. وان كل ما اشتاق ليها بدعي لها وبروح ازورها، وبحاول اتأقلم. لحد دلوقتي طبعا حاسة بفقد رهيب، وان كل سنة بتعدي عليا او كل مناسبة او كل اي حاجة بتضايق. بس أثرت في نفسي قوي وحسيت، أثرت في نفسي قوي لدرجة اني تعبت وتعبت جامد، ودكاترة، ومن دكتور لدكتور. حتى اختي برضو تعبت، وبعديها برضو فترة من دكتور. المهم اكتشفت اني مش واخدة بالي من اي حاجة خالص، مش واخدة بالي من جسمي. تخنت جدا، وده مش طبيعي. يعني انا كنت بحاول ان انا كل ما ازيد شوية اروح عاملة دايت واهتم. كنت كل ما اجي احاول اقف الاقي نفسي برجع تاني لنفس الغلطات اللي كنت فيها، ومش كنتش عارفة اتعايش او استمر. بس اكتشفت ان ده لو هي موجودة، الله يرحمها، كانت هت... كانت هتزعل وهتتضايق مني جدا.
فحاولت إن أنا أغيّر من نَفْسي وبدأت، وأي حد مكاني يعني أنا باتمنى لو حد بجد فقد حد غالي عليه أوي، إن هو يحاول يتعايش لإن ده أمر ربنا، وربنا رحيم وكريم وأنا اقتنعت إن هي في مكان أحسن كتير من الدنيا، وإن الدنيا دي وقت هنقضّيه وبيجري طيارة يعني. فبجد مش عايزة أحسسكم بزعل، بس حبيت أشارككم حاجة تستفيدوا منها. يعني حاولوا إن انتم ما تزعلوا، اشغلوا نفسكم بأي حاجة تانية. يعني أنا ما كنتش بشغل نفسي، أنا اللي وقعني عمرنا ما هننساهم، بس الشغل بيخلي الزعل ما يبقاش اوفر معاكم، يعني ما يبقاش في ضغط. قلوا نفسكم بحاجات كتير قوي في البيت لو محدش بيشتغل. لأن الزعل لو عدى فترة معينة هتلاقوه بيأذيكوا انتوا من جواكوا، هتلاقوا نفسكوا بتخشوا في مرض وفي تعب. والحزن وحش يا جماعة بجد. انا عارفة ان غصبا عننا، بس نحاول على قد ما نقدر. انا قلت لكم الحاجة اللي انا مريت بيها وايه الغلطة اللي انا غلطتها. وكل ما تحسوا ان الدنيا بتضيق عليكوا قوي بفقد حد قريب، او بمشاكل عائلية او مشاكل عاطفية او شغل او اي حاجة، ربنا عز وجل بجد مفيش حد في الدنيا دي بعد الأم والأب طبعا إن يكون بيحس بولاده. مفيش حد هيخاف عليكوا غيرهم، فلو هما موجودين ربنا يديهم طولة العمر، وربنا يحفظ والدي ويديله طولة العمر ويخليه لنا يا رب. بس فقد الأم صعب قوي، لان انتوا بتحسوا ان الام هي اللي بتحس بالوجع اللي جوه القلب، بتحس بالخنقة، بتحس بكل لحظة وجع في في ولادها. بعديها صعب. ممكن ناس قريبة منك تحس بيك، بس هي سبحان الله عشان قريبة من ربنا اكتر، فكانت دعوتها كانت بتبقى مستجابة اكتر، وكانت بتخاف من قلبها بجد، وكان عندها الصبر. اني يعني اي ام بيبقى عندها صبر كمان ان هي تفضل معاكم لحد ما تقفوا على رجليكم، لحد ما تبقوا كويسين. فالله يرحم جميع الامهات ويبارك لنا في الموجودين، ويخلي لي اختي واولادها ويحفظهم. احنا عيله صغيره قوي مش كبيره، احنا 2 بس. فانا طول عمري عيلتي صغيره قوي مش كبيره، وبتمنى من ربنا ان ربنا يبارك لي فيهم ويخليهم لي ويحفظكم ويسعدكم. وحاولوا بقى ان انتوا اي حاجه ايجابيه تعملوها في كل سنه، وحاولوا الزعل ما يطولش، حاولوا الزعل ما يطولش. انا اسفه ان انا طولت عليكم، بس بجد حبيت اشارككم الموضوع ده علشان انا متاكده ان ممكن يكون في زي كتير قوي. بس كده. النهارده حبيت ان انا وانا بشرب القهوه، انا بحب قوي مصطفى حسني. آم، بحب دايما اسمعه، وبحاول ان انا اقرا الكتب بتاعته كلها. ففي كتاب اسمه التمن. مهم. هبتدي ان انا اقرا فيه. هقرا فيه لاني انا دايما مقتنعه ان قرايه الكتب بتستفيدوا منها، بالذات لو حد يعني ما شاء الله عليه بجد، حد جميل كده ولين وبيريح النفسية جامد قوي. فبجد كل ما تلاقوا نفسكم مخنوقين طلعوا قلبكم بقى كده ان انتوا تقروا كتاب معين عن حاجة تكون قريبة منكم قوي. فانا قررت ان انا اقرا كتاب الثمن. وبصراحة كتاب كان عندي من فترة طويلة قوي، بس الضغوطات دي خلتني ماليش نفس لأي حاجة، وده كان غلط. فهبتدي ان انا اقراه، ان انا كان نفسي اقراه قوي من بدري. بس وبعدين هوريكم النهارده هنعمل ايه، ونغير جو، نحسن من نفسيتنا شوية انا واختي وولادها. وكل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله ان شاء الله كل الخير والسعادة يكون ليكم. وبدعي لكم بظهر الغيب والله ربنا يسعدكم ويحفظكم ويشفي لكم اي مريض، ويعطيكم خير الدنيا كله وراحة البال يا رب والصحة. هقول لكم بقى النهارده هعمل ايه، وهصور لكم كل حاجة. اوكي.
اشوفكم على خير. باي باي. انا هنا كنت بدأت اقرا شوية في الكتاب، وفي جملة كده عجبتني قوي حبيت اصورها لكم. وبعدين بقى قمنا اتغدينا وبدأت اجهز علشان ننزل. بعد ما مشينا شارع ام كلثوم كله في الزمالك اكتشفنا المكان ده جديد. وانتوا عارفين حبي في الاماكن الجديدة. المكان اسمه ريفر بانك. ريفر بانك في شارع ام كلثوم. المكان دورين، دور فوق ودور تحت، احنا قعدنا تحت. كل سنة وانتم طيبين يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ رب دايما تبقوا بخير. انا النهارده يعني حبينا ان احنا نقعد في مكان كده في الزمالك. مكان لذيذ قوي وحلو قوي بجد. بصوا المكان من ورا عامل ازاي. وكمان في يعني القعده كمان على النيل، مكان حلو قوي. ميرو، كل سنه وانت طيبه. هابي نيو يير. هابي نيو يير يا دودو. قاعد انت على النيل ومنسجم. بصوا هنا المكان كان بدأ يهدى خالص. بجد يا جماعة المكان حلو قوي. يعني حتى الاسم مميز، يعني ريفر بانك، يعني حاجة جميلة قوي. بجد فرحنا وغيرنا جو واستمتعنا بحاجة بسيطة قوي يعني. طبعا هنا كانوا مشغلين يعني اغاني في التلفزيون، كان في حفلات وكده، فعشان كده اضطريت ان انا اكتم الصوت علشان خاطر الحقوق الملكية زي ما انتم فاهمين. بس بجد المشاريب حلوة قوي، وان شاء الله المرة الجاية عايزة اجربه كمان في الاكل. روحوا يا جماعة، بجد المكان حلو قوي. هنا ادم المجنون لازم يعمل اي رياكشن هابي نيو كده. يير يا ادم. كان حلو قوي بجد. مهم. حلو جدا. وبعد كده ركبنا وقلنا نمشي. ده المكان من بره اسمه زي ما قلت لكم، من بره شكله جميل قوي. وطبعا هنا ركبنا مع سواق شكله بيحتفل بالكريسماس، شغل اغاني وسواقه سريعه جدا، وزي ما انتم شايفين كده. بجد كان بيسوق بسرعه جامده جدا، كنت قلقانه بصراحه، بس يعني عادي. وطبعا كان مشغل اغاني بقى اللي هو بيحبها وكده. بس ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل سنه وانتم طيبين.